on va entamer le premier cycle اللي هو un cycle digénétique haplodiplophasique واللي هو le cycle ديال l'ulva lactuca. دابا عارفين شنو كتعني un cycle digénétique haplodiplophasique وغادي نزيدو نتاكدوا منها ملي غادي نشوفوا هادشي sur le cycle. دونك بالنسبه للulva lactuca عندنا جوج ديال لي سور دو تال. اول حاجه عندنا un tal qui est femelle et un tal qui est mâle. جوج ديال لي تال. هاد لي تال هادو واحد غادي يعطينا لي غاميت فيميل وواحد غيعطينا لي غاميت مال. ملي كيكونوا عندنا لي غاميت مال ولي غاميت فيميل سور دو بيي ديفيرون يعني كل بيي بوحديتو كتسمى ليسبيس ديويك. هي اسبيس ديويك. ملي كيكونوا عندنا دو تال مال و فيميل كي سون سيباري كل واحد بوحديتو غيعطيونا لي غاميت مال ولي غاميت فيميل كي سون سيباري. دونك هاد لي تال هادو اون فوا كيوصلوا لا ماتوريتي يعني اون فوا كيوصلوا النضج لا بوردور ديالهم كتبدا كتصفر. ملي كتبدا كتصفر الا مشينا او نيفو ميكروسكوبيك في الميكروسكوب وهزيناهم وشفنا ديك لا بوردور ديال لو طال شنو فيها غادي نمشيو نبداو بلو بيي فيميل. شنو غيبان لينا فيه؟ غيبان لينا في هاد لا بوردور ديالو واحد لو غاميتوسيست فيميل. شنو كتعني غاميتوسيست فيميل؟ اي حاجه فيها سيست كتعني ان ساك اللي فيه لي غاميت فيميل. غاميتوسيست فيميل يعني ساك فيه لي غاميت فيميل. دونك في هاد لو ساك هذا كيبانوا لينا بلي كاينين 4 ديال لي غاميت فيميل كي سون دو غران تاي لا تاي ديالهم كبيره اي كي سون موبيل عندهم دي فلاجيل. لا موبيليتي بلي فلاجيل عندهم دي فلاجيل. دونك قلنا في لو بيي فيميل عندنا دي غاميتوسيست في لا بوردور ديالو دي غاميتوسيست اللي فيهم دي غاميت فيميل كي سون دو تاي امبورطونت et mobile avec des flagelles. عندهم لي فلاجيل. الا مشينا دابا لو بيي مال في لو بيي مال الا حتى هو مشينا لا بوردور ديالو في ميكروسكوب غادي نشوفوا بلي كاينين دي غاميتوسيست مال يعني دي ساك اللي فيهم لي غاميت مال sauf que هاد لي غاميت مال ils sont de petite taille et ils sont aussi mobiles حتى هما ولكن ils sont de petite taille par rapport les gamètes femelles. هما لي غاميت مال هنا كيفاش كيبانوا صغارين وموبيل ولي غاميت فيميل كيبانوا كبارين وموبيل. دابا خاصنا في كل مره منين نحدوا لي غاميت كيفاش دايرين نحدوا شنو هي لا موداليتي ديال لا ريبرودكسيون. لا موداليتي ديال لا ريبرودكسيون كنشوفوا فيها لي غاميت كيفاش دايرين. هنا عندنا دي غاميت كي سون موبيل اي كي سون دو تاي ديفيرونت. دونك لا موداليتي هي لا بلانوغامي انيزوغام. بلانوغامي كتعني بلي لي غاميت سون موبيل هما كيبانوا لنا بلي بجوج بهم موبيل. انيزوغام كتعني بلي لا تايم ديالهم اي ديفيرونت. لا تايم ديال لي غاميت فيميل il est importante par rapport لا تاي ديال لي غاميت مال. دونك انيزوغام كون كانوا عندهم لا ميم تاي غادي تسمى بلانوغامي ايزوغام عندهم لا ميم تاي وموبيل. دونك هنايا عندنا تاي ديفيرونت اي سون موبيل دونك سي اون بلانوغامي انيزوغام. وهنايا كتوقع عندنا لا فيكونداسيون هي هنا كنا ان كروموزوم ان دابا هنا ان كروموزوم مع ان كروموزوم غتوقع فيكونداسيون غادي نحصلوا على دوزين كروموزوم يعني غادي ندوزو من لا بلوفاز للديبلوفاز. فوالا دونك دزنا هنايا للديبلوفاز كنحصلوا على واحد لو زيغوت دائما كيكون دوزين كروموزوم سميتو بلانوزيغوت لحقاش il est موبيل. من بعد راه il va perdre ses flagelles ou il va tomber sur le substrat. ملي غيطيح على لو سبسترا اللي هو لو سول ولا جو سي با كوا المهم il va tomber sur le substrat غادي يوقعوا ليه بزاف ديال لي ميتوز. هاد المره لا ميتوز ما كتبدلش لينا الصيغه الصبغيه يعني الا كانت دوزين غتبقى دوزين انقسام غير مباشر ماشي انقسام اختزالي. دونك غادي يوقعوا ليه دي ميتوز غيبقى ينقسم بزاف ديال الخلايا حتى غيكون لينا واحد لو تال. هاد لو تال هذا il est à دوزين كروموزوم. دونك كنسميوه لو سبوروفيت لحقاش سي اون جينيراسيون. هادي سي اون جينيراسيون ديبلويد à دوزين كروموزوم. هذا راه سي ان انديفيدو. دونك هاد لو تال هذا اللي فيه دوزين حتى هو ان سيغتان مومون ملي غنمشيو نشوفوا لا بوردور ديالو غادي نشوفوا بلي كتوقع فيهم لا ميوز. هاد لا ميوز شنو غتعطينا؟ غادي نلقاو بلي في لا بوردور كاينين دي سبوروسيست يعني دي ساك كي رونفيرم دي سبور. هاد المره منين وقعت لا ميوز كندوزو من دوزين لان صافي هنا غادي تسالي لا فاز ديبلويد وغندخلو في لا فاز ابلويد. دابا حنا هنايا في الان. دونك عندنا واحد لو ساك اللي فيه دي سبوروسيست. هاد لي سبوروسيست هادو une fois libérés شنو ils vont tomber تاهما sur le substrat. شنو غيوقع ليهم؟ دي ميتوز. الميتوز ما كتبدلش لنا الصيغه الصبغيه. دونك كيف ما كانت عندنا ان غادي تبقى عندنا ان ميتوز حتى غتكون عندنا واحد لانديفيدو. ها هو هاد لانديفيدو هو لا جينيراسيون غاميتوفيت. هو لو غاميتوفيت لا جينيراسيون لي ا ان كروموزوم.
دونك هاد لو غاميتوفيت هذا سوا مال سوا فيميل هو اللي غادي من بعد عاوتاني غادي يعاود في لابوراتوار ديالو غادي يلقاو دي غاميتوسيس غيعطينا لي غاميت غادي تسالي عاوتاني لا فاز ابلويد عاوتاني توقع فيكونداسيون عاوتاني غادي ندخلو في لا فاز ديبلويد اي انسي دو سويت ولا لو سيكل ريكومونس. دونك هذا هو لو سيكل ديال لولفا لاكتوكا اللي هو ان سيكل دي جينيتيك ابلو ديبلو فازيك. دي جينيتيك لحقاش فيه جوج ديال لي جينيراسيون لو سبوروفيت اي لو غاميتوفيت. ابلو ديبلو فازيك لحقاش لي دو جينيراسيون سون دو ميم امبورطونس. قد هاد لا فاز قد هاد لا فاز قد لا فاز ديبلويد قد لا فاز ابلويد ما كايناش شي فاز كي لومبورط على لوتر فاز. هادشي علاش سميناه ان سيكل دي جينيتيك ابلو ديبلو فازيك.